إنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك إن شانئك هو إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله حياك الله